السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ مبروك عواشركم، تعوشروا وتعاودوا ان شاء الله. شوفوا هاد الخدمة خفيفة كورميطه، تقدر ديرها ب20 دقه، تقدري ديريها ب16 دقه على حسب، تقدري ديريها ب14 على حسب، كله على العرض اللي بغيتو. هذه صراحة جات زوينة، هي خفيفة وزوينه. العنق حتى هو درت فيه 4 دقات، درت فيه كورميط، درت الصيفه هنايا. هاد البلاصة الخاويه حتى هي درت فيها هاد المربعات ديال الصم، حتى هما جاو زوينين. بالنسبة للكميم درت فيهم هاد سميتو هاد ايد البراد ولا واش كيقول ليها، درسه ديال 3. هنايا بالنسبة لل col درت فيها درسه ديال 2، حتى هي درت فيها ايد البراد. نتوما هنايا درت سنينات في الجنب ديال الخدمة. درت ليها فتاحي في الجناب. درت لها الملاقيه. صراحة هاد الخدمة كتجي زوينة بصحة مولاتها. بالنسبة لهاد المربع ديال الصم درت المربع ديال 6. هبطت ليها قرميطه حتى لتحت، تحت من الخدمة، قرميطه رقيقه. وانتوما مع الشعه ما كتبانش مزيان. قرميطه درت ليها 4 ديال تقابي في القرميط، يعني الخامسة هي الاخرى كتبقى بعد العوين. نتمنى هذا الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وما تنساوش تدخلوا عندي القناة، تفعلوا الجرس باش اي حاجة خدمتها توصل لكم ان شاء الله. ايوا مبروك عواشركم، تعوشروا وتعاودوا ان شاء الله. الله يدخل علينا بعد رمضان بالصحة والسلامة يا ربي. اللي مريض الله يشافيه، واللي ميت ليه شي حد الله يرحمه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.